خليك لي ليا غزالي، ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، خليك. السلام عليكم احلى عائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير على خير، صحة جيده. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ المهم المشاهدين، راكم عارفين مع الطريق والعيا، والصراحة ما قديناش نديرو فيديو، كنا حتى نرتاحوا شوية وعادنا نسجلوا معكم فيديو. المهم ها الوالدة جابت لينا، الله يحفظك الجنة ان شاء الله امي. مرحبا بكم. زرت، مرحبا بكم. كيفاش تقبلتنا بالحليب والتمر وحنا جالسين، يلاه ارتاحينا مسكينه، وهي جابت لينا الفطور، ياك عبد السلام؟ خلاتنا حتى ارتاحينا مع الطريق، راكم عارفين 12 ساعة ديال الطريق ما سهلاش. مسكينه يلاه شافت لينا الفطور. انا عما مرحبا بكم. ميسر ربي ان شاء الله. مازلت. ميسر ربي دادا نعيد غورم ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله ربي. نور مرحبا، عبد السلام مرحبا، ناديه مرحبا، ميسر ربي. مرحبا بكم. ترحب بك الجنة. المهم كيف استقبلتنا امي، وشكرا لكم حتى نتوما المتتبعين. استقبلتنا بالحليب وبالتمر. الله يكثر خيرها. امين. امين. الله يطول في عمرك. امين سيدي ربي. ها انتم. احنا وصلنا بخير وعلى خير الحمد لله. راه 12 ساعة ديال الطريقة ما سهلاش، من 7 البارح حتى 7 الصباح ما سهلاش، ولكن الحمد لله قلنا حتى نرتاحوا. كما قلت لكم في الفيديو الاخر راه ناديه نعسات. صورت لكم اللقطة ديال سميتو، حيت الصراحة احترمتهم، ما بغاوش يتصوروا يبانوا داكشي علاش. المهم التمر والحليب كيفاش استقبلونا وانتم كما كتشوفوا. المهم كنحترم ديالهم، ما صورتهمش في البداية ديال الفيديو داكشي علاش. المهم استقبلونا بالتمر والحليب حيت اول مرة جات نور البلاد. حيت ملي ولدتها مازال ما شفتش البلاد، داكشي علاش استقبلونا بالحليب والتمر والزغاريت والدموع الفرح كما كتشوفوا. المهم حليب والتمر. خليك لي ليا غزالي، ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، خليك لي ليا غزالي، ونطير معاك بلا لالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. وانا وبلاك انا شاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. كما كتشاهدي في هذا الفيديو هذا، الصراحة جينا قبيلة ومع العيا والعيا ديال الطريق، الصراحة كنا مدكدكين وتكيت شوية ترتاحيت، وجات الوالدة مسكينه واستقبلتنا بالحليب والتمر، احسن استقبال ودموع الفرح. سمحوا لي ما صورتش لكم اللقطة ديال اول فاش نتسلم مع الوالدة وداكشي، حيت احترمت الراي ديالهم. كاين اللي ما تيبغيش يبان، كاينين الجيران الصراحة حيت سمعونا جينا حطنا لك حدا الدار ومساكن وتجمعوا علينا الجيران وداكشي وتيتسلموا عليا وداكشي علاش ما صورتهمش، كنحترم الراي ديالهم هذا ما كان. من بعد ما ارتاحينا شوية وريحنا شوية، المهم المشاهدين احنا نشاركوا معكم هذاك الشيء كامل لقطة بلقطة. المهم المشاهدين حنا بغينا نفطروا دابا كما كتشوفوا، امي كتحط لينا دابا في الفطور. الله يكثر خيرها ان شاء الله. الله يخليها لكم ويطول عمرها. امين يا رب، خير موجود. ويخلي جميع الامهات. امين يا رب. خلي لنا والدينا وخلي لنا الناس علينا. امين. وجبت لنا مسكينه الكيكه والبيض المسلوق البلدي والعسل، وانتم كما كتشوفوا الطبلة تبارك الله عامرة. السلام 11. نعم الحمد لله الحمد لله. ايوا مرحبا بك عبد السلام في دارنا. الله يرحب بكم الجنه، بارك الله فيكم. دار دارك، ما تحشمش. الله يحفظكم، بارك الله بحال فيكم. بحال. عارف اللي كاين، ربي يخليكم، الله يطول عمركم. يلا عبد السلام، خوي لينا اتاي ولا القهوه. واخا، مرحبا، انا نخوي. الصراحة راه استقبلونا وفرحوا بينا وكبروا بينا، الله يكبر بهم. آمين. والحمد لله ملي وصلنا بخير وعلى خير، هذا افضل من عند الله سبحانه وتعالى. الاستقبال واستقبال ديال مات ناديه، الله يطول عمرها والله يكبر بها. المهم هانتوما كما كتشوفوا، صراحة غير جينا وامي مسكينه خدات الفروج البلدي من عندها وذبحات مسكينه، الله يكثر خيرها. كانت مسكينه بغات تذبح ليا حولي صغير، قلت لها والله ما تذبحي، راه العيد قريب ان شاء الله، ما الله بقى غير يكبر بها. السيمانه. عبد السلام، ها العشاء، اول عشاء عند امي، ما تحشمش. هانتوما كما كتشوفوها الغربي، وحق الله الا الغربي، ها والدنيا مفوهه. ها انتما، المهم ما تحشمش عبد السلام، دار دارك. ها العشاء عند امي. بارك الله فيك. دجاج البلدي. الله يعطيها الصحة والله يطول في عمرها. امين يا ربي. ها انتما ونور ومرحبا ناعسه بكم كتغربل كاملين. التنوره. داخل المغرب وخارج المغرب. ها انتما كما تشوفوا، ميمتي مسكينه غير دخلنا وذبحات لينا فروج بلدي، ها هو الله يتفرج بلدي. وهنايا عصير ديال البربه، وهنايا البطيخ والخبز، المهم والماء، الماء بارد حيت كاين الصهد. المهم المشاهدين ديالنا، هذا هو الاول عشاء ديال امي، الله يخليها ليا نكبر بها. الصراحة اول عشاء عندها، جينا قبيلة في الصباح دارت لينا غدا ودارت لينا مرت خويا الغدا، ودابا العشاء عند امي ان شاء الله. وحنا ما عرفتي شنو وقع لي انا ناديه؟ شنو وقع لك؟ قبيلة. السلامة. ملي جينا وصلنا للصباح مع 7. Oui، شنو وقع لك عبد السلام قبيله؟ لا قلت لكم المشاهدين شنو وقع ليا، تموتوا عليا بالضحك. ملي وصلنا لهنايا مع 7 الصباح وتكيت واحد شويه، فطرنا ورحبوا بنا، الله يكبر بهم والله يطول عمرهم، وتكيت واحد شوية نعس تقريبا شي 6 الحولي سوايع ولا 8 تينبحى. سوايع. باع. ما نط تقريبا ناديه حتى الوحده، وملي نط صحاب لك واش الصباح؟ والله الا نصحابني الصباح، بغا نقول لهم صباح الخير. ويلي ويلي. والله الا بغا نقول لهم صباح الخير وشنو، وريحت واحد شويه، على بالي بان انا جيت البارح في الليل، ما جيتش في الصباح. يلا المهم نخليكم تنتعشاو. مع الدوخه ديال الكار المشاهدين. Oui. وهادي يلا كول. داكشي علاش. مرحبا والحمد بك. لله ملي وصلنا بخير وعلى خير. مرحبا بك. الله يرحب بك الجنه، بارك الله فيك. نقولها لك بالعربية ولا بالشلحه؟ من تعنيت لاباس خوك؟ تنا. ما سكرت. مرحبا يعاون زارك. ربي. مرحبا زارك، يلا خليكم معايا. المهم المشاهدين، دابا نتعشاو وبسلامة عليكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.